Tahia Taïba. Dans cette vidéo, on va résoudre ou bien on va expliquer comment on fait la résolution de l'équation différentielle par méthode de Euler. Est-ce qu'on a la méthode de Euler et ça sert à quoi? Alors, elle permet d'obtenir une solution numérique approchée de l'équation différentielle de mouvement de chute avec frottement. يعني تساعدنا باش اننا نحصلوا على دي فالور مقربه ماشي صحيحه مقربه ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال. وباش انني نديرها خاصني ثلاثه الحوايج. خاصني ليكواسيون ديفيرونسيال هنا لانكوني هو في جي، وخاصني لي كونديسيون انيسيال اللي هي في ليتا انيسيال، وخاصني لو با دو كالكول او بيان لو با دو ريزولوسيون وهاد دلتا تي. بالنسبه لفي زيرو و دلتا تي تيكونوا دوني في ليكزارسيس. باغ كونطخ ليكواسيون ديفيرونسيال خاصني نخرجها، وباش نخرجها خاصني ندير لي بيلون دي فورس وندير دوزيام لوا دو نيوتن. alors pour faire ça comment je fais qu'est-ce qui j'ai ici? Qu'est-ce qu'il dit méthode Euler? Il a عندي في زيرو اللي هي غنقول لكم دوني نقدر نحصل على اكسيليراسيون في هذيك لانستون. مثلا كان عندنا في زيرو نقدر نحصل على ا زيرو. كيفاش؟ عندنا لاكسيليراسيون هو ا موان بي في اي في اون puissance n اللي من هنايا ديريفي ديال في جي بارابور ا طون هو لاكسيليراسيون عساويه لاكسيليراسيون جي. يعني تنعوضها حيت كي قلت لكم الشروط اللي خاصهم يكون عندي هو ليكواسيون ديفيرونسيال. يعني خاصني نكون تنعرف ا و بي و في هنايا انت ا اي تساوي ا موان بي فوا في اي. هاد في اي تنعوضها بهنايا سي بون. الوغ الا كان عندي في اي نقدر نحصل على ا اي ياك. عاوتاني الا كان عندي ثاني ا اي نقدر نحصل على في اي بلس 1 في اي بلس 1. يعني نقدر نحسب في على لانستون واحد يعني على حساب لو با. يعني حين كاين تندير الكالكول انيام دو فوا في زيرو هي عندي تندير في 1 في 2 في 3 في 4 باغ لا سويت تنتراسي لا كورب. هذا لو با ديال الكالكول ديال تي تساوي تي اي بلس 1 موان تي اي. يعني تي فينال موان تي انيسيال ولو با تيكون دوني مثلا 10 ملي سكوند ولا شي حاجه بحال هكا. نقدر نحسب الوغ الا كان عندي دلتا تي نقدر نحسب في اي بلس 1 اللي قلت لكم هنايا. كي تندير تنعرف ان لاكسيليراسيون هو لا فارياسيون ديال فيتاس بارابور سور لا فارياسيون دو طون. لا فارياسيون ديال فيتاس هو في اي بلس 1 موان في اي، و لا فارياسيون دلتا تي هو تي اي بلس 1 موان تي اي. اش بغيت انايا دونك اش ندير؟ هذا اللي كاين في الديميناتور غادي نضربو في لاكسيليراسيون غادي نحصل على في. يعني اش ا اي فوا دلتا تي تساوي ليا دلتا في. دلتا في هي اش؟ هي في اي بلس 1 موان في اي. يعني الا بغيت انا في اي هي اش دونك في يعني دونك الا قبضت هذا وجبته لهنايا غادي الا قبضت في اي وجبتها لهاد الجهه غادي نحصل على في اي بلس 1. يعني هاك انسي دو سويت. الا كان عندي في اي كنحسب لاكسيليراسيون بهاد لا ميثود هادي اللي هي الا كان عندي في اي تنحسب لاكسيليراسيون تنرجع ليكواسيون ديفيرونسيال، ولا حسب لاكسيليراسيون تنحسب لا فيتاس في لانستون سويفونت، ولا حسبت لا فيتاس في لانستون سويفونت نقدر نعاودني كالكولي لاكسيليراسيون في هذيك لانستون تاع تي اي بلس 1. ولا كان عندي عاوتاني لاكسيليراسيون ا تي اي بلس 1 نقدر عاوتاني نحسب الفيتاس تي اي بلس 2 انسي دو سويت. هكا تبقى غاديه. بور كومبرون سكي جي دي ماتنون غادي نديرو واحد ليكزومبل اللي ها هو هنايا. هانتوما كتشوفوا لي دوني اللي عندي في زيرو وعندي تي ايكال زيرو وخاصني لاكسيليراسيون. الوغ لاكسيليراسيون اللي هو في زيرو كي ندير ليه غادي نرجع لهنايا. دونك ا زيرو هو اش؟ ا زيرو هو اش؟ هو ا موان بي في زيرو بويسونس ان. هو هذا ا موان بي في 0 puissance n. هذا هو l'accélération
à 0. ولا قلت لكم كان عندي لاكسيليراسيون هنا دلتا تي هنا في لادات اش من دات واخا كي بندير ليها عندي دلتا تي تتساوي لي كي قلت لكم تي فينا موان تي انيسيال يعني تي اي بلس 1 موان عندي تماك تي 0 يعني تي اي بلس 1 هي تي 1 موان تي 0 سيتادير اش انا تي 1 هي اش هي دلتا تي بلس تي 0 يعني هنايا دلتا تي بلس تي 0. بالنسبه للفيتاس خاصني نجي لهنايا عاوتاني الوغ بالنسبه للفيتاس اش بغيت انايا في 1 بيت في 1 كي بغيت ندير عندي كي بغيت ندير ليها نجيب نطبق هاد العلاقه كي قلت لكم انا لاكسيليراسيون 0 تساوي لي اش هو اش هو في 1 هو في 1 موان في 0 على دلتا تي سيتادير اش ان لاكسيليراسيون 0 fois delta t تساوي لي v1 moins v0. Alors v1 est égal à 0 delta t plus v0. هادشي اللي كتبت لكم هنايا vi plus 1 يعني vi plus 1 تتساوي l'accélération i fois delta plus vi يعني هنايا يعني هاد v1 تتساوي لي اش à 0 دلتا تي بلس في 0. ولا كانت عاوتاني ومني حصلت عاوتاني على في 0 نقدر نحسب لاكسيليراسيون ا 1 باش من علاقه ها هي بغيت انا ا 1 هي اش هي ا موان بي في 1 بيسونس ان في 1 عندي يعني غادي نجي لهنا نكتب هي ا 1 هي اش هي ا موان بي في 1 بيسونس ان و في 1 راه ديجا عندها هي هنايا دلاله ا 0. عاود نجي نحسب ثاني ا كيل انستون في هاد ليطاب 2 شحال تي تساوي alors delta t هي اش هي t2 moins t1 alors t2 تساوي لي delta t plus t1 هنا هي delta t plus t1 وبنحسب دابا انايا v2 égal باش نحسب v2 جيت نطبق هاد العلاقه عاوتاني اش قلت لكم ان بيت في 2 تنخدمها ب ا1 هي هادي هي اش هي لا فارياسيون ديال الفيتاس على لا فارياسيون ديال لو طون اللي هي ا1 تتساوي ليا في 2 موان في 1 على دلتا تي اش بغيت انا في 2 دونك ا1 فوا دلتا تي تتساوي ليا في 2 moins V1 اش بغيت انايا بيت V2 غادي نجيب هذا لهنايا دونك V2 تتساوي ليا A1 دلتا تي A1 دلتا تي بلس V1 A1 شي هنايا A1 دلتا تي بلس V1 اش باقي ليا ثاني نحسب لاكسيليراسيون اش من اكسيليراسيون A2 غادي نحسب لاكسيليراسيون A2 الوغ غادي نطبق اش من علاقه غادي نطبق هادي الوغ A2 تساوي ليا A moins P V2 puissance N تساوي ليا A moins P V2 puissance N
كي قلت لكم هي واحد بيرمي هاد الميثود دو اولر بيرمي دو ريزودر ليكواسيون d'obtenir des valeurs approchées. يعني الا كان ندير لا فيتاس انيسيال في زيرو نقدر نحسب لاكسيلاسيون انيسيال، ولا كان ندير لاكسيلاسيون انيسيال نقدر نحسب الفيتاس على لانستون سويفونت، ولا كان ولا ملي تلقى الفيتاس في هذيك لانستون سويفونت اللي هي تي اي بلس 1 نحسب لاكسيلاسيون، ولا ندير لاكسيلاسيون نعاود نحسب لا فيتاس و انسي دو سويت. الا كان ندير لي فالور مثلا ديال تي، الا كان ندير ليكواسيون ديفيرونسيال و في زيرو ديال تي نقدر نعوض هنايا بابليكاسيون نيميريك ونلقى ريزولتا.